عسلامة الناس الكل، مرحبا بكم في البودكاست تاع GoMyCode. اليوم on reçoit معنا انيس قلال ونبراس جمال، les cofondateurs تاع كون. عسلامة. اهلا وسهلا. Alors باش نحكيو معكم على برشا حاجات، على vos parcours respectifs، باش نحكيو معكم على كون aussi principalement. وعندي سؤال نحب نجدو لكم زوز: كيف عرفتوا بعضكم؟ والله عندك ديما هكا احنا ما بيناتنا. عرفنا بعضنا والله في امريكا زوز. بعد الباك مشينا نقراو في امريكا. انا يظهر لي اكبر من نبراس بعامين، وال communauté نتاع les Tunisiens qui sont là-bas، معناها اللي يمشيو l'université، صغيرة ونعرفوا بعضنا الناس الكل. donc نحاولوا جديد نتلاقوا به، نحاولوا نقوموا بالتأطير ما زادا باش نكونوا معناتها قراب لبعضنا، خاطر نجموا نستحقوا اي حاجه. forcément مشيت quelques fois لبوسطن وين كان نبراس وتقابلنا غادي. من بعد حكاية طويله، معناها كيفاش بشوية بشوية معناها مشينا من قعدنا نحكيو اصحاب، ومن بعد بدينا نحكيو على حاجات اخرين في ال business et cetera. Ça fait peut-être 4 ou 5 ans على الاقل. 5. و votre, معناتها, généralement quand on voit les startups في تونس quand ils sont fondés où il y a plusieurs cofondateurs, عندهم des profils différents. Est-ce que vous pensez avoir des profils différents ou assez similaires ولا comment est-ce que vous voyez votre relation ونحكي professionnellement dans votre startup؟ Bon, peut-être on a des profils similaires, mais on a des caractères de personnalité assez différents, اللي هما complémentaires. و ça aide pour une startup؟ هي على خاطر في الاخر معناها ال founding team معناها باش يكون عليه برشا pression، باش يكون عليه برشا stress، ولازم يهندي برشا حاجات في الوقت. donc OK، توا معناها l'avantage اللي الزوز معناها polydisciplinaires، ماناش معناها واحد اللي يبان الحاجة دي برك وواحد يدير الحاجة دي برك. donc هذاك علاش le fait d'avoir un profil similaire ما كانش مشكله. mais في نفس الوقت مع الحاجات اللي ما عرفش تلوحهم الدنيا في وجهك معناها وانت تخدم، لازم يكون عندك des approches مختلفة ولا des réactions مختلفة باش نجم vraiment تعمل évaluation باهيه بين est-ce que هذه c'est la bonne approche، est-ce que الحاجة الاخرى c'est la bonne approche. واللي يكون عندكم des caractères نتاع personnalité اللي هما متكاملين يخليك ديما تركز على شنو هما les lacunes في التفكير نتاعك في لحظة معينه، والا يخليك تنجم معناها ولا تعمل une réaction qui est pondérée بين les deux caractères اللي يقودوا في ال startup. Mais vous avez tous les deux des parcours assez singuliers. الحقيقة زوز بديتوا في تونس، بديتوا في أمريكا، ومن بعد رجعتوا vous avez fondé كون. احكيوا لنا un petit peu plus على vos parcours. Donc Enis, quel a été ton parcours انت بالضبط؟ donc مشيت قريت في تونس معناها في المدرسة العمومية، مشيت لل lycée pilote أريانا حتى للباك. في ال troisième وال quatrième بديت معناتها دخلت dans des activités, les débats, معناتها les associations etc. وبديت نحاول نفهم روحي شنو نحب نعمل. في نفس الوقت سمعت بحكاية القراية في امريكا، كانت حاجة جديده، معناها ما كناش نعرفوا كيفاش la procédure تصير والا شكون عملها قبل برشا. donc بدينا، c'est un groupe d'amis اللي كنا في ال lycée، مشينا عملنا la procédure هذيا. شطر مصدق وشطر تكذب على روحك اللي هي باش تمشي، parce que finalement les études غاليين ولازمك تاخذ une bourse معناها complète pour pouvoir y aller. ومشيت من بعد l'université de Rochester في نيويورك، donc تقبلت avec une bourse complète غادي. وقتها كيفاش ال processus معناها نتاع l'application pour les études aux États-Unis والا في القراية غادي، يحاول برشا يتعرف عليك ويحاول يعرفك على روحك، معناها يعطيك la liberté de faire les études الكل، تاخذ les classes اللي هما برا من ال cursus نتاعك والا من ال major، معناها من ال concentration نتاعك في القرايه، وغادي وين تنجم تجرب حاجات وتفهم روحك شنو تحب تعمل à long terme. puisque انا معناتها كنت عامل bac maths وخممت في حاجة اللي هي تنجم تصلح لي في برشا بلايص، عملت informatique، زدت معاها بعد un double diplôme de business على خاطر معناتها ça m'intéressait un peu de faire autre chose. و sincèrement معناها كنت نكودي برشا وحبيت juste des classes pour changer، وبعد لقيت روحي pratiquement le deuxième diplôme قريب يكمل وحده، donc ركزت على باش نزيدو. من غادي معناها عملت des stages في Electronic Arts، خاطر كنت نلعب برشا فيفا، وليت غرمت ومشيت عملت فيها stage. دزيت الباب، نجم نقولوا معناتها c'était pas évident باش تاخذ لها، non؟ اي. انت مشيت لهم تاع نحب نخدم معاكم، c'est ça؟ ما هو في ال parcours تاع تعطي كان ال highlights نتاع الحكايه، mais finalement j'ai fait plus que 100 entretiens، وبرشا منهم ما مشاوش، وبرشا منهم تعلمت عليهم l'entretien كيفاش يصير، خاطر c'est assez compliqué pour les entretiens techniques معناها في Silicon Valley. وخطفت معناها ديما واحد يقول كل عادة شطر مصدق شطر يكذب على روحه، حتى وصل معناها قال l'opportunité هذيك. العام اللي بعد مشيت ل Microsoft، donc j'ai fait une expérience في Word Online، اللي هو معناتها كي تخمم في un produit à grande échelle اللي يستعملوه برشا عباد. عجبتني معناتها disons ال American dream dans le contexte de computer science ولا d'informatique، les études تمشي Silicon Valley et cetera. بعد j'ai découvert que finalement هذاك حلم تاع عبد اخر، ماهيش الحلم اللي حبيت نعملها انا. كانت عندي برشا un intérêt على ال continent africain، mes amis ils étaient des subsahariens، وكنت ديما نقول علاش ما فماش un lien surtout économique mais زاده culturel et social بال communauté africaine. donc في عوض ما نكمل في امريكا ونخدم غادي ونقعد في كاليفورنيا، مشيت خديت un job avec un fonds d'investissement suisse خلاني نسافر 16 بلاد en Afrique en 2017، وكانت شويه منها باش نسافر ونشوف ونتعرف على العباد، donc c'est معناتها l'aspect personnel de la chose، mais برشا منها زاده كانت découvrir les startups شنو يعملوا، les investisseurs شنو يلوجوا، ال patterns اللي يمشيو في ال continent africain شنو هما، تونس شنو ينجم يكون فيها، parce que ديما عندي دوده في مخي اللي نحب نروح avec un projet نهار من نهارات. حاسيلو من غادي كنت غادي رجعت نحكي مع السي نبراس اللي هو مازال في امريكا وقتها، وما نعرفش كيفاش زوز قلنا لروحنا هاي برا نرجعوا لتونس ونبداو في ال projet. C'était janvier 2018 وقتها بدينا. من الجهه الاخرى تنجم peut-être. منين نبدا؟ باهي، bon، كيف انا en fait عملت مع l'école publique في تونس، donc bon، plus précisément في قابس. Donc كنت ماني من les générations تاع على collège pilote، عملنا collège pilote وعملت lycée pilote، ومن بعديك مشيت لامريكا، donc قريت في هارفرد. الحكايه بالنسبه لي من ال collège، bon، الثوره صارت وقت اللي في ال collège، وملي في ال collège كان عملنا زي un petit club تاع معناها un club scientifique اللي سميناه، وين نخدموا على des projets. عملتها جات une compétition nationale على ال recherche في ال niveau نتاع ال lycée، وحنا مشينا وقتها ال collège خاطر déjà عملنا club. قلت لها bon، هي c'est quelque chose qui est très intéressant بالنسبه لي. Donc بعد ما روحت مع عملت الثوره، خدمت على notre projet، ربحت وقت ال compétition، مشيت premier وقت ال semestre تاع premier تاع lycée، مشيت ال compétition تاع العربي، ربحنا غادي، مشينا لل international ما ربحناش، خاطر bien sûr معناها بالعكس هذيك الوقت كانت choc كبير بالنسبه لي. يعني علاش؟ على خاطر ما تعرف عندنا حكايه اللي في تونس اللي كي تبدا صغير وتعمل برشا حاجات تبدا vraiment يحسوك زايد على في قمه العالم، c'est bon، انت هو المعلم في البلاصه كل، خاطر يعني ما فما حتى شيء وهذيك الحاجه الوحيده اللي تعملها. بعد ذلك مشيت غادي، بالنسبه لي ال projet اللي نعمل فيه معناها وقت اللي في قابس فما les profs universitaires ولا في ال première يقول لي هذه تنجم تاخذ الماستر معناها. بعد ذلك مشيت غادي، نلقى اللي بحذايا لقي méthode جديده نتاع découverte نتاع ال cancer نتاع البنكرياس اللي تخدم في اقل من 24 heures، حتى هو نفس عمري ليه معناها، غير هو في امريكا مع les ressources وكل. واللي كي نحكي ليه مع ال jury probablement نحكي لهم على اي والله باش نجم ندبر les pièces هذوما، رصت لي خذيت train من قابس لتونس، بعد باش هبط في تونس في نهج الثينة، باش مشيت شريت ال résistance نتاعي، بعد لك باش رجعت في ال train اللي بعد، معناها c'était plutôt ça. Donc انا من وقتها، اول حاجه من وقتها قررت باش نمشي نقرا في امريكا. Donc وقتها ما كنتش نعرف اللي راهو c'était possible الكل، على خاطر بعدها هي فما une génération تاع توانسه اللي مشات تقرا الكل، mais وقتها c'était pas nécessairement حاجه. منهم مينيس d'ailleurs. Exactement. Qui a ouvert le chemin شويه. كبير انا في العمر. Donc وقتها في ال troisième تاعك معناها. اي فما une courbe اللي توا le nombre معناها كبر برشا، وتشوف كل يوم le nombre de personnes اللي ينجحوا في ال Ivy Leagues، donc احسن des écoles في امريكا، ماشي ويطلع. علاش؟ خاطر on a les capacités لهنا. العباد ما كانوش يعرفوا، donc كانوا orientés معناتها فرنسا، المانيا كهو. Le jour où تحل الباب. الناس الكل تشوف. و d'ailleurs يظل ال directeur تاع l'université تاعك قال عليك اللي انت معناتها اللي accepté les profils تاع توانسه بعد un petit peu grâce à toi, non؟ هذه ما قلتها في حتى بلاصه منين عند. Bon، معناتها c'est un ami، هو le directeur نتاع l'admissions في l'école نتاعنا. Au bout de la première année قال لي يظهر لي التوانسه اللي باش يقبلوا، باش يبعثوا لنا الكل، شنو اللي نقبلهم automatiquement، على خاطر معناتها قدموا لروشستر. اي، اللي يحب يبعث. روشستر توا. D'ailleurs معناها j'étais le premier Tunisien après 40 ans اللي تقبلت. توا فما سبعه ولا ثمانيه توانسه، معناها ça marche. Donc tu as vraiment ouvert la voie. Les statistiques montrent que ça marche. Donc نبراس. Donc بعد هي خدمت، معناها قررت نطلع في ال niveau نتاع الخدمه، donc بديت نخدم على des projets نتاع intelligence artificielle اللي كيف كيف وقتها معناها c'était pas quelque chose اللي هي à la portée نتاع برشا عباد. نتفكر même اللي مشيت لل labo نتاع ال recherche نتاع ال vision par ordinateur نتاع l'ENIG، قلت له ما شوف عندي paper ما فهمها لي، قال لي ما عندي ما نعمل لك، هاو عندي، تحب تجي تخدم على ال PhDs اللي عندي مرحبا تاع. Donc بعد هذيك voilà مشيت عملت، مشيت ال compétition، عاودت مشيت نفس ال compétition، عملت troisième وخذيت un prix. بعدها هي في الصيف مشيت خدمت مع laboratoire de recherche في ايطاليا وين خدمنا على ال bioinformatique. بعد هذيك خذيت هذا الكل قدمت في هارفارد، تقبلت. Donc مشيت لغادي، bien sûr déjà معناها ال intro تاع ال CS وكل بالنسبه لي كانت حاجه ممله شويه، mais خاطر déjà عملت برشا حاجات، و ce que j'ai trouvé اكثر intéressant اللي juste j'explore شنو الحاجات اللي نخدم فيهم. Donc العام الثاني censé نديكلارو شنو نحبوا نقرو، mais نجمو نبدلو بعد. Il y avait des classes intéressantes en philo اللي حبيت ناخذهم، mais ما نجم نقراهم الا ما نكون déclaré حاجه اسمها social studies. قلت لهم باهي، انا باش نقرا social studies باش نقرا الكتب هذوما. وبعد خرجت معناها خاطر باش لونسينا كون. Donc توا techniquement مازال عندي عام ونص قرايه اللي ما قريتهمش، ومازلت معناها معلق، même pas déclaré شنو هي vraiment spécialité نحب نقراها، خاطر حاجه كل شدت اختها على بكري. في ال première نتاعي j'étais ال premier ingénieur في startup في Y Combinator اللي اسمها Legalist. Donc وقتها هم عملوا plusieurs pivots في الصيف هذاك، كانوا جماعه اللي تقابلت معاهم غاديكا اللي هما entre-temps بعد ما خرجت انا معناها ريزو ظهر لي اخر ronde فيها 100 مليون دولار وكل. بالنسبه لي انا هذيك معناها تاع j'ai aimé le fait اللي فما une petite équipe ولا حاجه، mais j'ai pas vraiment aimé معناها Mountain View، سان فرانسيسكو كلها، خاطر بلاصه ممله شوي. عليه؟ شو اللي ممل فيها؟ خاطر اذا كان ما عندكش كرهبه ما تنجمش déplacer، non معناها باش تاخذ تذكره نتاع مترو على ال Caltrain ظهر لي تحسب لك 15 ولا 20 دولار ولا. شوف les priorités نتاعنا، الماكله، الكرهبه. الكرهبه. Non mais خاطر جو خاطر كي تبدا في بoston والا في نيويورك والا في métropole وانت راسك ال métropole، ما تخممش برشا في tout ce qui est transport وتحب تنجم تعيش l'expérience. اذا كانك انت تخدم خدمه طياره mais في نفس الوقت في suburb، ال relation مع ال métropole تولي حاجه اللي هي لازم فيها investissement. Déjà هذاك علاش les salaires في سيليكون فالي طالعين برشا، على خاطر c'est entre ça englobe le prix تاع transport نتاع. Exactement. وذاك علاش قرر باش يروح لتونس. Non mais خاطر عندنا transport public ممتاز. لا genre بعد هذيك قعدت نخمم، قلت bon في نفس الوقت c'était pas ما انا حبيت نجرب نعمل حاجه اخرى. Donc فصل العام هذاك déjà خدمت شويه recherche في les sciences sociales، وفي الصيف كنت على اساس باش نخدم avec une boîte consulting في ابو ظبي اللي لا في دبي سامحني، اللي هما ماهمش censés معناها ما ياخذوش des interns على خاطر les projets كبار نتاع سعودي ارامكو وكل على vision 2030. Mais bon, وقتها il y avait un débat ناخذ ما ناخذش بعد هذيك قلت bon, c'est une expérience و malgré خاطر ما نحبش برشا البلايص هذيك. Mais بعد هذيك هما بعد ما قبلت, c'est bon, ريفولي كل شيء ما عطونيش فيزا على خاطر وقتها ما زلنا في ال ban على التوانسه وما في بالي c'est bon وصلت الماي باش نمشي نخدم على روحي ما عطونيش فيزا. Donc vu que ال client السعوديه شركه قلت باهي نحطوك في السعوديه. السعوديه ما عطتنيش فيزا على خاطر تونسي. كيف كيف, pour les mêmes raisons. اي وقتها زاد صار ال coup نتاع محمد بن سلمان الشهر في secteur public ما يخدمش الدنيا وقت بعضها. Donc كان عندي downtime كبير اللي انا même pas عندي passeport نتاعي على خاطر واحد في السفاره وانا بحذا العائله في جيبس. Donc عندي برشا وقت باش نخمم في الدنيا والحياه. Donc vu que وزيد عاونوك les cours تاع social studies زاد عاونوك برشا نتصور في التخمام تاعك. الفلسفه. Donc بعد في هذيك خدمت في الاول الواتس معناها الاول étude de projet على plutôt على ال produit وفلوسي وسكتشيت حتى اللوجو وعملت فازتك قلت عملت market sizing قلت c'est intéressant. Donc هزيت التليفون وكلمت انيس على خاطر انيس was a lot more of an expert خاطر قاعد يدور ويشوف العباد في l'Afrique subsaharienne. قلت له انيس شوف معناها هاو document عمل عليه طلب. قال لي والله معناها كنت خمم في نفس الحاجه على خاطر رانا في معناها في ال Sub-Saharan Africa اكثر حاجه اللي booste ال développement هذايا وال écosystème تاع les startups هو ال présence نتاع des moyens نتاع paiement على à part ال cash. واللي بالنسبه لي يعني كنت نخمم اللي علاش déjà في تونس ما عندناش معناها شنو هما المشاكل que ce soit d'infrastructure ولا نتاع policy ولا اي حاجه اللي خلوا هذه. Donc voilà بعد ذلك رجعت نقرا كيف كيف كان فما décision تاع OK, peut-être توا لازمني نديكلاري شنو باش نقرا بعد قلت bof كان باش نخرج donc مش لازم نخمم في الموضوع برشا. كيف كيف صحابي الكل اللي ركزوا على باش يمشوا نتاع تعمل stage نتاعك تاع troisième اللي عاده وين تكمل تخدم quelque soit في ال big tech ولا في ال consulting ولا اي حاجه وكلهم بالنسبه لي c'était pas très intéressant ال big tech خاطر كي حكيت برشا مع جماعه يقول لك OK مثلا تخدم مع جوجل في ال majorité des cas معناها يبدو des profils اللي هما ياسر يسقوا وبعد ذلك يقول لي راني نخدم على ال flagging نتاع ال content اللي هو يحرق ال intellectual property كله c'est pas intéressant معناها ما عندكش vraiment la liberté نتاع choix تنجم تظهر كيما تنجم تظهر كيما ما تنجمش. وبالنسبه لل tout ce qui est consulting وكلها حسيت اللي surtout بعد expérience تاع الصيف الاخر اللي قعدت نخمم برشا في ال industrie في حد ذاتها ما حسيتش اللي éthiquement معناها الحكايه 100% مريقله. Donc قلت في نفس الوقت معناها عندي فرصه بالفكره هذه باش نعملوا حاجه qui معناها qui peut être beaucoup plus intéressante. Donc وانيس était sur la même page donc كملت ال semestre هذاك وروحت. Donc معناتها si j'ai bien compris معناتها il y a eu un déclic à un moment donné. انت déclic نتاعك الحكايه نتاع ال consulting اللي ما خطفتش pour في ال Middle East و donc رجعت انا تونس قعدت تخمم في un projet. وانت quel a été ton déclic pour faire ce projet باش تعمل déjà un projet avant d'arriver au projet؟ En fait, l'idée de faire un projet كانت موجودة على مدة كبيرة و le voyage معناها le tour d'Afrique نسميه أنا c'était pour découvrir شنو l'idée qui serait intéressante dans le sens اللي عندها un impact كبير على خاطر ما حبيتش نحل un problème pour une minorité de personnes حبيت نحل un problème de bottleneck d'infrastructure à grande échelle. من جهه اخرى معناتها حبيت نلوج على des exemples نتاع الحاجات اللي ينجموا يكونوا حاجات نحب نخدم عليهم خاطر ديما نحكيو على 16 17 ساعه خدمه في النهار de préférence تكون حاجه تحب تخدم عليها. ديما نفدلك بها قلت لهم مره في زيمبابوي مشيت نشري في قضيه من l'équivalent de Monoprix غادي جاني واحد معناتها ساكن في الشارع مد لي تليفون وقال لي بربي ابعث لي شويه فلوس باش ناكل بهم. Donc هنا j'ai fait le rapport directement شوف ال mobile money dans le قداش banalisé وقداش ما قعدش في l'élite قعد هبط للعباد الكل ولا حاجه normalisée. وقتها ما عنديش ال compte في الحكايه هذه. D'ailleurs وقتها مشيت لستة بنوك خاطر عندهم une crise d'argent كبيره شويه، مشيت لستة بنوك نحب نبدل 100 دولار باش نجم نعيش بها خاطر مازلت كي وصلت. وفي الاخر بكل بدلها لي في ال noir وقال لي معناها فما حتى ال taux de change ما كانش très correct معايا. Donc هذاك منين معناتها avec l'exemple de pays comme M-Pesa مثلا qui ont commencé حكايه ال mobile money en 2008، اللي هو معناتها نفس الوقت اللي خرج فيه ال iPhone pratiquement. قبل ما تخرج التكنولوجي في en Europe, en Amérique، تلقى حاجه en Afrique. فهمت اللي la logique de l'innovation peut se définir autrement، تلوج على les contraintes نتاعك انت وتمشي منهم. Pour donner un exemple نتاع حاجه اللي peut-être تخدم خير من الشعوب اللي نقولوا عليهم متقدمه، معناها la contribution نتاعنا peut se baser sur l'unicité نتاع l'environnement وين احنا. D'ailleurs برشا من الحاجات اللي نخدموا عليهم c'est la complexité de réglementation، هو المشاكل نتاع شنو هو théoriquement possible وشنو كي تجي تعمل هو اللي تلقاه قدامك. Et donc c'est là où ça peut être intéressant. علاش؟ خاطر c'est une thèse de comment معناتها pousser le développement économique في بلاصه اللي برشا عوامل تحاول باش تخليك ما تقدمش. معناتها ما خفتوش باش تصدموا على الجبل هذا؟ برشا en plus vous êtes jeunes، معناتها برشا عباد اللي يلاقوا الجبل هذاك يفشلوا. Peut-être شويه على خاطر on était jeunes، ما كانش فما معناها L'insouciance هذاك ça vous a servi. اي معناتها كل تحدي intéressant، وفي نفس الوقت c'est pas comme si عندك معناها لازم يوكل صغاريه ولا حكايه، c'est plutôt راهو bof يا اخي معناها نجم تحدي، معناها كان ربحت عملت حاجه طياره، و sinon c'est pas comme si le coût بالنسبه لي انا وبالنسبه لي هو في اللحظه هذيك كان c'est un coût qui est assez énorme. ساعات نقولوا l'entrepreneur زعما عمل un choix كيما هكا ولا فما déclic ولا اللي هو réellement معناها تحس روحك في لحظه معناتها عندك un ensemble de choix وعندك الحاجه اللي تعرف روحك تحب تعملها، ومن بعد فما les pressions de société نتاع شنو اللي لازمك تعمل. معناها هنا كي نحكيو على le choix de confort ولا le choix اللي يخليك au bout de 5 ans في بلاصه ارتاح شويه ولا اللي هذاك الكل. ساعات بينك وبين روحك نجم تقعد تقول شنو هي la décision اللي انا نحب ناخذها و est-ce que انا مقتنع بها ومستعد باش نعيش معاها. على خاطر OK, le concept de startup comme startup est cool pendant les 10 minutes الاولانيين اللي تدخل فيه لاصحابك راني باش نعمل startup، من بعد كله معناها نعرفوه الكل، معناها c'est le parcours classique نتاع برشا العباد الكل مش مركزه معاك، اللي راكز معاك c'est peut-être dans le sens معناتها un peu يقول لك est-ce que t'es sûr que ça va marcher ولا لا، يقول لك يا اخي مش قاعد تعمل، surtout dans معناتها des industries اللي هما compliquées و consolidées ولا صعاب باش تدخل لهم، معناها يبداو في برشا réglementation et cetera. السوف اللي يجي من تلقى شكون يضرب معاك، soit في نفس l'entreprise, donc l'équipe est très importante، وحتى البرا كي تلقى شكون يعارك معاك في عركات اخرين. مصطلح الحرب يظهر برشا في الوقت تبدا معناتها تشوف عباد كيما مثلا معناها dans le secteur EdTech GoMyCode اللي تخدم فيه، c'est d'essayer d'imaginer les choses autrement et de foncer même si c'est pas évident. تلقى برشا عباد تعارك معاك في برشا des industries، تقول tiens, j'essaie d'imaginer les choses ونحاول نبني dans une direction. بعد كل décision تجيب حاجات اخرين، des informations اللي يخليوك تقدم dans une direction bien précise. Pas mal d'imprévus, j'imagine. Au bout de 2 ans et demi معناها برشا حاجات صاروا ما تخيلناهمش باش يصيروا بالطريقه هذه، mais هذيك هي l'expérience, c'est exactement ça. واحنا وقت تبدا passionné, convaincu ومستعد باش تعيش avec ce genre de décision تسهل شويه. و l'environnement familial نتاعكم، comment est-ce qu'il a pris ça؟ Ça n'a pas dû être évident de savoir, non؟ كيفاش قلت لهم قسيت على قرايتك؟ والله بالنسبه لي انا الحكايه اللي plutôt simple، اللي انا في lycée وقت اللي كنت باش نقدم في امريكا، هذاك هو c'était اول حاجه اللي هي معناها incroyable ومقبوله و bizarre، على خاطر بابا قدمت في امريكا، قلت لهم راني معناها ما باش نقدم safety schools ولا حاجه، مش نقدم لل Ivy League وتصبح خير. وهما وقتها مفجوعين est-ce que معناها خاطر تجي consacrer بار اكثر بياسر الوقت غادي que في ال parcours traditionnel. Une fois وصلت قالوا لي باهي انت تعرف تعمل، donc معناها. نتاع اللي راهو ال rôle نتاعنا هو plutôt اللي نكونوا devil's advocate، معناها نعطوا le contrepoids نتاع l'argument. في الاخر الكل وقت اللي في مرحله معناها فما part معينه نتاع اللي راهو OK، ماهيش في حاجه من فراغ وماكش. Et en plus بالنسبه لهم هما يفرحوا ياسر، على خاطر بالنسبه لهم زاد l'option الاخرى هي اللي ما نروحش تونس، واللي بالنسبه لهم كعائله ماهيش nécessairement ال résultat idéal. Donc OK، كان فما تخوف نتاع معناها راك قصيت على القرايه، ماهيش حاجه متعودين بها، mais زاد mais التخوف هذايا يجي بعد ال base نتاع تقرا déjà في حاجه ماناش متعودين بها، وصلت غادي باش تعمل حاجه ماناش متعودين بها. Donc اذا كان فما logique في الحكايه، logique هذا انا معاك، معناها ديما نذكروك وقتاش ترجع تقرا، mais n'empêche اللي هذاك c'est juste le parent، معناها هذاك c'est son rôle. Mais à part ça بالعكس، يعني بالنسبه لي يعني دعم معنوي كبير. وانت؟ بعد قالوا نجم نقول كان حتى انا كيف لا استانسوا بي حتى انا، معناتها ma famille، mes parents. الهبله الاولى c'est معناتها de كيف ال partie تبعت لامريكا، on n'était pas habitués à ça، وكانت حاجه جديده، sincèrement حطيت لها برشا من الوقت ومن المجهود. La deuxième, c'était une fois j'avais des offres معناها باش نقعد في امريكا avec des salaires intéressants. قلت لهم باش نمشي نعمل tour d'Afrique خاطر ça me semble assez intéressant. قال لك باش تعمل؟ Donc هذاك le deuxième choc. Le troisième choc, tiens، خاطر j'avais le choix de revenir معناتها حتى aux États-Unis بعد العام هذا اللي خدمته في غادي. كيف قلت لهم لا والله عندي فكره. معناتها وقتها بدا قال لك اسمع زيد، باش نركز معاك برشا، اعمل اللي تحب، انا نتبعك. ديما تلقى شنو معناها اللي avec leur expérience et leur vécu يحاول يعطيك معناتها شنو اللي نجم يعاونك بيه. مثلا mon père il a créé son entreprise، bureau d'études في تونس، et donc il a commencé par une petite équipe وبدا يكبر فيها etc. Donc حتى des concepts اللي نحكي فيهم نجم ناخذ نصيحته في حاجات اللي نشوف فيهم كل يوم توا. Mais le réflexe de مثلا معناتها pousser ولا d'avancer très agressivement ما كانش موجود، خاطر la prise de risque ماهيش بنفس الطريقه. Donc هذاك هو اللي يفرق. معناها وقت بابا بدا الخدمه نتاعو il avait déjà une famille، انا جيت توا هكا معناها مانيش حاسبها برشا، و stigma زاد نحاولوا normalise حتى l'échec dans le sens où ما تحضرلوش اما مستعد باش تقبله، وهذاك يعاونك pour te libérer باش تنجم تقدم زاد vitesse اقوى شويه. و sincèrement في des startups، في des industries معينين ما تنجم تقدم كان هكاك، خاطر tu dois te consacrer à 1000% مش حتى 100% باش نجم تشوف résultat نتاع خدمتك. C'est un problème d'ailleurs اللي هو تطلب من entrepreneur في تونس باش يعطي اكثر من طاقته، باش يكون اقوى برشا من ال courbe العاديه نتاع entrepreneur باش ينجم يشوف un résultat positif. Donc c'est un point négatif في l'expérience entrepreneuriale اللي نتصور مش كان احنا شفناها، برشا من les entrepreneurs زاد ينجموا ياكدوها. Mais من الجهه الاخرى on l'accepte ونقولوا عندنا une certaine responsabilité، surtout avec le Startup Act، avec le mouvement هذا de start-up، باش ال courbe الاولانيه تكون ناجحه وتزيد مش تخدم روحك، تخدم روحك واللي باش يجيو من بعدك. Donc لازمك تحل des problèmes اللي هما كبار، des problèmes d'infrastructure. احنا نشوفوا اللي le problème de paiement entre autres c'est le problème pour plusieurs industries ما ينجموا يقدموا avec le point d'inflexion بال rapidité اللي نحبوا نشوفوها pour la croissance économique كان une infrastructure de paiement derrière اللي خلتنا on justifie l'investissement هذايا معناتها في وقته وفي l'énergie وفي كل شيء. Ben, justement, باش نجيو للكون qui a été créé pour résoudre ce problème-là. Comment est-ce que vous la présenteriez? Donc, c'est une fintech déjà. Bien sûr. Donc c'est une fintech/regtech اللي تخدم على ال problème تاع l'inclusion financière. Donc en particulier في تونس نخدموا على pipeline d'inclusion financière اللي اسمها فلوسي، qui est une suite de logiciels qui sont présents dans une application aussi. Qui permettent aux gens d'ouvrir un compte bancaire 100% à distance et d'avoir accès à une infrastructure de paiement interbancaire instantanée. L'objectif, c'est que في ال futur باش نبنوا على ال pipeline هذه des éléments اخرين, y compris le crédit et d'autres services financiers non financiers. و justement, Flouci, elle a connu un succès وقت ال confinement, برشا عباد سمعوا بها واستعملوها. Et أنا ma question, c'est, ça rejoint اللي كنا نحكي فيه من قبيلك, معناتها vous êtes face à جبل, face à des institutions assez figées, assez rigides. كيفاه معناتها وصلتوا باش expliquer فكرتكم, trouver un écho, que ce soit au niveau des banques ou au niveau de la banque centrale? معناتها ça n'a pas dû être évident, non? Vous avez dû secouer le cocotier كيف نقولوا. هو والله فما معناها plusieurs éléments هنا. L'élément الاول هو اللي l'approche نتاعنا كانت اللي اذا كان فما un problème légal نجموا نلقوا له une solution technique, على خاطر ال majorité نتاع الناس اللي تكتب في les textes ما همش vraiment des techniciens وكتبوا les textes pour معناها un environnement اخر. اللي finalement اذا كانك تنجم tu réinterprètes le texte d'une façon اخرى à travers معناها la technologie اللي qui est présente اليوم, نجموا نلقوا حل اللي هو innovant في الاخر بكل pour مثلا l'ouverture de compte à distance, exactement ce qu'on a fait. الحاجة الثانية هي اللي لازمك تلوح الموديل القديم وتبدل الموديل الجديد à chaque fois لقيت فما مشكلة. معناها الطريقة اللي كنا نخمو فيها في ال produit في جانفي 2018 والطريقة الموجودة اليوم مختلفة بطريقة كبيرة ياسر. علاش؟ على خاطر لقينا beaucoup de contraintes, و les contraintes هذوما directement لازمنا نلقوا لهم solution. لازمنا مش نقولوا اللي راه voilà هذيك ça n'a pas marché, c'est bon, راه ما فما حتى شيء qui marche. لازم كل مره au fur et à mesure تنجم تزيد, تنجم تبدل, ولازم ال capacité باش تعمل الحاجه هذه في بلاصه ما تكسح راسك وتربط بحاجه اخرى. الحاجه الثالثه اللي ما نجموش معناها ننفوها كلها, اللي في الاخر فما باش نجم تخلي العباد يسمعوك فما signal اللي راهو لازم, خاطر في الاخر بكل OK ما نعرفش نقول كيفاش هما سمعوك, or que اي شاب اخر مثلا يجي face institution معناها يجي عمره 22 ans مثلا كيما عمري وقتها ويجي يدخل يطق الباب يقول له شوف راه عندي الفكره دي, تقول له برا شوف انت بركه وبعيد. في ال cas هذاك ال profil نتاعنا هو اللي عطانا ال possibilité باش نعمل هذه. معناها on peut pas nier اللي راهو بالنسبه لنا احنا اول حاجه عملتها اللي مشيت حكيت مع في الصيف 2017 كنت نزيد في ال projet, مشيت حكيت مع وزير تكنولوجيا الاتصال وهو حاطنا بعد عليك مشينا حكينا شويه مع البوستا pour comprendre le marché وكل هذايا. كيفاش عملناه؟ على خاطر على السلامه راني étudiant من هارفرد اللي ساعد معناها في الاخر بكل. علاش؟ خاطر ça donne une crédibilité اللي في الاخر بكل معناها d'un point de vue économique تنجم تفهم اللي فما برشا noise واللي راهو لازم هما ك decision maker وكل they need to filter the signal من ال noise هذا شنو هما vraiment الحاجات كذا. Donc فما des proxys اللي معناها ما همش cause او اذا كان فلان هكا وكذا, فما des proxys معينين. وبالنسبه لنا احنا ال profil نتاعنا اللي راهو nous sommes des étudiants اللي روحنا من امريكا وهذا شو عملت كذا وانا خدمت كذا كذا, اللي يمثل signal اللي هو قوي suffisamment باش ينجم يعطينا بعض الاذان الصاغيه. Une fois وصلت غادي وقتها تولي ال présentation والفكره وكل اللي تنجم تقيدك باش est-ce que معناها تبقى غادي ولا est-ce que juste يسمعوا بعد ذلك التوفيق. Mais عندك un autre prisme à part les institutions اللي كنا نحكيو عليهم, هما توانسه, les citoyens tunisiens. اليوم ال taux de bancarisation نتاعهم il est assez faible, voire très très faible. معناتها c'est pas حاجه qui vous a découragé? ما قلتوش لروحكم اللي اليوم التوانسه ماهمش قاعدين يحلوا في des comptes en banque mais ils vont utiliser notre solution? معناتها ça vous a pas هكا؟ هي la solution في حد ذاتها موجوده باش تحل المشكله هذه. Donc بالنسبه لنا احنا شفناها ك opportunité اللي vu que taux de bancarisation ضعيف, كيفاش حنا اول حاجه لازمنا نسالوا علاش هو ضعيف, و une fois جاوبنا على السؤال هذايا كيفاش نجموا نحلوا المشكله. وهذايا كيفاش صارت البدايه نتاع ال taux de bancarisation ضعيف على خاطر برشا اسباب. بعضهم اسباب نتاع infrastructure في حد ذاتها. Donc par exemple, taux de bancarisation اقوى بياسر مثلا في تونس العاصمه، تونس الكبرى، que في الجهات الداخليه. Mais هذايا زاد en fonction اللي عدد les agences bancaires في الجهات الداخلية اقل بياسر من عدد les agences bancaires في العاصمه. Donc معناها اللي هي معناها حتى معناها ال ratio هذايا بيناتهم زوز اكبر بياسر من ال différence في ال bancarisation. معناها donc déjà العباد فما une demande, juste l'offre اللي هذايا d'une part. D'autre part, فما زاد des problèmes نوعا ما technologiques اللي اذا كان اني باش نحل un compte bancaire، علاش باش نحل un compte bancaire؟ باش نحل un compte bancaire فما معناها 19% نتاع des Tunisiens عندهم un compte bancaire اللي يخلصوا عليه وبعد ذلك يمشي البنك يجبد ال salaire نتاعك كله ويتحدد. علاش؟ على خاطر اذا كان مش يعمل هكاك راهو باش يخلص بالكارتة ولا بالشيك. الشيك عنده مشاكل ويوصل بعد برشا ايامات وترى شنو. الكارتة ال coût نتاعها d'une part غالي ياسر، d'autre part ال failure rate اعلى بياسر من l'échelle internationale. معناها اني personnellement كي كنت في امريكا كنت عايش presque cashless، عندي كارتي وهي اللي عايش بها ديما. في تونس فما مرة تليعت وقت اللي نروح للدار، دخلت قعدت في كيوسك، صبيت الكرهبة، صبيت essence في الكرهبة، بعد كارتة ما تعملتش، انا متاكد فيها فلوس، حلت l'application تاع البنك الفلوس موجوده. ايش باش نعمل؟ خليت الكرهبة غاديك، مشيت à pied. ال distributeur. ما يخدمش، بالك شي فما problème تاع sécurisation. وصل ال distributeur تاع البنك نتاعي، طلعت البنك اللي انا وقتها فيها هي اللي عندها ال problème في ال serveur اللي خلاها الحكاية تطيح. كما كلمت انيس قلت له يا انيس راني ما واحد في الكيوسك، تعال لي توا جيب معك فلوس راني باش نجم نخرج كرهبتي. سام بلان وقتها سيدي. هاي هذيك الحكاية الاخرى اللي باش نعمل خرجها باش نفرغ l'essence بالكرهبة معناها. Donc من الحكاية هذيك تخليني اللي انا malgré اللي je préfère وعديت عملت ال behavior change هذا اللي خلاني نمشي نعيش cashless، نرجع نعيش اللي ما نخرج الا على خاطر فما فلوس كاش في جيبي. يعني هذا c'est un problème d'infrastructure اللي يخلي لو كان جيت انا ما عنديش شركة ونخدم الكل، j'ai pas vraiment besoin يكون عندي un compte bancaire على خاطر فما des frais وما فماش nécessairement retour sur investissement. نرجع sauf للناس اللي تسحق اللي خذت déjà des crédits اللي هو déjà ذاك موضوع اخر complètement. Donc والا الناس اللي تعمل في des placements ولا عندها savings accounts اللي عندها des comptes نتاع épargne. Et donc ça reflète les 30 et 36% des Tunisiens. Donc c'est normal d'avoir le nombre est logique. Donc la proposition اللي جبناها يعني اللي هي اللي OK ما نجمش انا توا نبدل الخريطة نتاع l'investissement ونقول للبنوك بروا حلوا معناها 10 fois اكثر nombre d'agences في سيدي بوزيد وفي قابس وفي قفصه que ال nombre اللي عندكم توا. Par contre, إذا كان نجموا on dématérialise ال processus نتاع حلان ال compte، déjà هذه حاجة اللي نحيناها على جنب. On peut réduire le coût déjà بالطريقة هذيك اللي يخلي البنوك يطيحوا في les frais اللي عندهم déjà. مثلا البنك اللي نخدموا معاها توا في l'offre initiale تاعنا فيها zéro frais tenue de compte. Donc معناتها تنجم تدخل احنا باش تجرب بعد ذلك تخليها على جنب خاطر ما عندكش vraiment recurrent costs. وفوق من هذا الكل لازمنا نصلحوا l'infrastructure نتاع ال paiement باش نخليني اني vraiment حياتي تولي اسهل اذا كان عندي instrument de paiement que ال cash، مش العكس. في الاخر بكل انت المنافسة نتاعك هي اللي ال lifestyle نتاع ال cash is very convenient لبرشا اسباب، ولازمك تخلي solution اللي عندها اكثر positives من الكاش في حاجات معينة باش العباد تمشي غادي. Et c'est ce que nous sommes en train d'essayer de faire à travers اللي أول حاجة تبني l'infrastructure de paiement، تضمن اللي هي solide و stable وما فيهاش مشاكل من النوعية هذه. بعد ذلك تحط فوقها use cases اللي هما ما همش اللي الكاش ما ينجمش يحلها. اللي par exemple مثلا اذا كان نحكوا على ال e-commerce وال m-commerce، اليوم كل شيء يخدم ال cash on delivery، ال cash on delivery is a lot more expensive. Donc معناها ال expectation اللي ال marché اذا كان باش يمشي من cash on delivery ل des options اللي هما des moyens de paiement رخاص، ال coût نتاع ديليفري ينقص، donc العباد تولي elle migre على خاطر ال coût tout ce qui est digital. هذايا d'une part. D'autre part, فما beaucoup d'autres services اللي اليوم يتسموا pain points للتوانسه الكل بصفة عامه، الصف quel que soit بالنسبة لل service نتاع الحكومة والا في البنوك في حد ذاتهم ولا كذا. Donc اي حاجة باش تنحي الصف هي حاجة للتوانسه presque الكل باش يمشوا لها. كي نمشوا للتوانسه اللي يقول لي راهو انا عندي مثلا حتى une petite entreprise، حتى خويا ما عادش نحب نمشي في بلدي، علاش لازم نشد صف نعمل تعريف بالامضاء؟ Donc بالنسبه لنا احنا كي خدمنا على signature électronique ونربطوها بال moyen de paiement، يخلي العباد تضرب عصفورين بحجره، اللي هي تنحي ال pain point، في نفس الوقت تعمل ال behavior change نتاعها هذايا اللي باش تخليها elle adopte les moyens هذوما. وهذه c'est la macro stratégie نتاعنا باش نجموا ناخذوا هذه من problème، نعالجوا ال problème، في نفس الوقت معناها نخلقوا une nouvelle économie اللي هي basée على l'infrastructure اللي بنيناها. Donc هنا à titre d'exemple juste، معناتها ال contexte اللي حكيت عليه انت في période نتاع ال confinement au mois de mai juin، خدمنا على la signature électronique en tant qu'autorité d'enregistrement déléguée مع الوكالة الوطنية للمصادقة الإلكترونية، وعطينا معناتها مئات نتاع des signatures électroniques اللي خلاو عباد ينجموا ي déclare ال taxe نتاعهم على ال site نتاع ال ministère des finances معناتها à distance، اللي هو معناها c'est un point positif اللي نجمنا نتعاملوا مع الوضع. Mais زاد هذاك peut-être ظهر كانه حاجه brusque، réaction على الكوفيد، alors que هو من جهتنا ومن جهه الوكاله الوطنيه معناتها كانت خدمه نتاع عامين ولا اكثر باش نجم ال service يكون موجود وقت استحقيته. كي تعمل simulation تاع هذايا مع الاعانات مثلا اللي صاروا في période اللي كبيدها، تشوف le résultat du manque de préparation. ما لازمناش حاجه تحضر وقت اللي حاجتنا بها، لازمها تحضر قبل برشا. وذاك اللي قاعدين نحاولوا نغزروا له، c'est d'imaginer les choses كيما ينجموا يكونوا وقت اللي حاجتك بهم. Et donc, c'est pas la partie معناها accès à un service de luxe, c'est l'accès à un service de masse. وبطريقه اللي تخليه حتى en termes معناتها de retour en investissement c'est un win-win لل partenaire معناتها bancaire والا لل client final، باش هكاك الزوز ينجموا يحاولوا ي pousse vers l'adoption، خاطر مره اخرى le changement de comportement n'est pas évident. معناتها نعرفوا le challenge il est important، وكل واحد يغزر يقول لك انا شنو باش نستنفع منها الحكايه هذيا. Donc احنا en équipe en interne on essaie d'imaginer العبد هذاك كيفاش نجموا ننفعوه ونمشيو من غادي vers ال sales pitch بتاعنا ولا شنو هو ال produit ك conception زاد. Donc اليوم قداش عندكم من partenaires bancaires؟ Combien d'institutions bancaires اليوم يخدموا معكم؟ Bon، باش نمشوا en production مع institution اللي هي تيجاري بنك. À part ça فما برشا حاجات اللي هما en cours اللي ان شاء الله في الوقت المناسب باش نكونوا. D'accord. Donc concrètement, Flouci, comment on l'utilise؟ Comment ça se passe؟ D'accord. Les caractéristiques principales نتاعها. باهي. اليوم نفترضوا اللي tu as un client qui n'a pas de compte bancaire ولا عندك un compte bancaire mais مش في institution اللي هي partenaire مع فلوسي. تدخل Play Store ولا App Store، télécharger l'application. كي télécharger l'application تعمل حاجات اللي هو ت scanner la carte d'identité nationale وتاخذ une vidéo تاع سيلفي وتعمل formulaire زي un formulaire نتاع ouverture de compte، وتاخذ بعدها هي un entretien تاع appel vidéo. بعد ما تعمل un petit OTP اللي هو معناها يجيك un SMS ت valider، يجيك un email ت valider، اللي هما الحاجات معناها standard. وقت l'appel vidéo لازم يكون فوقك بطاقه التعريف نتاعك. نسجلوه احنا l'appel vidéo هذا، نبعثوه l'agence nationale certification électronique، و copie منها تبقى عند البنكه. ال copie اللي عند البنكه elle sert l'ouverture نتاع ال compte bancaire اللي هو sans frais tenue de compte. ال copie اللي عند l'agence nationale certification électronique elle sert à la génération تاع une signature électronique. بعد تستعمل signature électronique هذيا باش صح convention de compte تاع البنك، يولي عندك un compte bancaire اللي حكينا عليه هذايا اللي هو limité avec ال compte wallet اللي هو ال compte فلوسي في حد ذاته، اللي تنجم بعد هذيك par exemple تبعث un virement لل compte bancaire هذايا وتحول منها argent فلوسي. والا فما feature اللي ان شاء الله باش تهبط في معناها quelques mois الجايين mais avant la fin de l'année، اللي اذا كان عندك carte bancaire avec une autre banque تنجم تربط ال carte bancaire نتاعك وتجبد les fonds من البنك هذه directement. كيما في الواتساب فما synchronisation مع ال contacts، donc ناخذ ال liste نتاع ال contacts نتاعك ونوريك quels sont les contacts اللي عندهم compte فلوسي اللي تنجم تبعث لهم l'argent. كيما زادت تنجم تحوم على les contacts نتاعك à travers leur numéro téléphone والا à travers الاسم واللقب، اللي بالطبيعه يعطيك liste limitée باش تنجم تلقى العبد. تختار ال compte، تحط ال montant، تبعث فلوس، dans 4 secondes تجي ال notification للعبد الاخر اللي الفلوس وصلت. Donc c'est un virement instantané، وحتى وقت اللي نوصلوا معناها مع avec plusieurs institutions ال virement يبقى instantané وما يبقاش يشد نهارين ثلاثه. كي تمشي un commerçant سامحني، فما une limite de un plafond؟ فما un plafond اللي هو défini par l'institution في l'offre. وقت اللي تمشي ل un commerçant باش تخلص، ال commerçant soit ينجم يكون عنده un smartphone ولا عنده un QR code اللي هو statique، تسكاني ال QR code من ال smartphone والا من الحكايه هذه، خرج لك كيف le même écran، تحط dans 15 secondes هو يوصلوا له les fonds نتاعه. ومن لوطه في l'application فما features اللي باش نزيدوهم بالسياسه بالسياسه، اللي هما اول حاجه باش نبدو bien sûr بال possibilité نتاع signature électronique، على خاطر هذيك عندنا اللي باش تخليك تعطيك معنا الفرصه باش تعمل تعريف بالنمضه اللي هو عنده نفس ال valeur que la signature اللي هي موجوده في البلديه، اللي باش تخليك ما عادش تمشي تتصرف على تعريف النمضه. و au fur et à mesure باش نزيدوا les possibilités اللي باش تسهل لك حياتك في l'espace هذايا. معناها كيما فما plusieurs modèles اللي يعملوا الحاجه هذه في الدنيا، كيما مثلا Alipay ولا WeChat Pay في الصين، اللي هما معناها يخدموا على l'agrégation هذايا. C'est génial, معناتها الطيارة ça facilite la vie نتاع التوانسة. Exactement. Donc اليوم معناها اذا كانك تحل un compte فلوسي في الاخر بالكل، c'est une nouvelle expérience في التعامل نتاعك، quel que soit مع الفلوس معناها بصفه عامه، مع اذا كانك انت كنت تتعامل مع البنك historiquement لازمك تمشي تصف كل هذا كله معناها باش يتنحى. Mais à part هذا الكل هو باب ال features الجدد اللي باش يجوك ويبقوا يتبنوا، معناها quel que soit على l'axe نتاع فاصل l'application اللي هو اللي يخليك معناها تنجم تقول un axe vertical ولا axe horizontal اللي plusieurs commerçants ils adoptent الحاجه هذه. Les commerçants معناها les startups والا les business اللي يحبوا يبيعوا حاجه en ligne، كيف كيف prochainement عندنا developer API اللي باش يتحط اللي يخليهم ينجموا يقبلوا الطريقه هذه. Donc quel que soit بخدمتنا احنا ككون وحدنا والا بخدمه l'écosystème tout simplement، هو باب باش يتحل وباش ينجم يبني écosystème كامل محيط به كما صار في برشا بلدان اخرى. هما peut-être زوز حاجات pour résumer، معناها هذا الكل اللي نمنوا اللي معناتها à partir de l'identité digitale et l'infrastructure de paiement نجم تعمل الحاجات الكل اللي حاجتك باش تعملهم كل يوم à distance et instantanément. هذيك هي finalement، ماناش قاعدين peut-être ال value proposition اللي نحاولوا نوفروها en termes de service هي حاجه تشوفها في العالم الكل. La manière de le faire في تونس بطريقه اللي هي تنجم تكون معناها légale و optimale لل client و optimale les partenaires معناتها corporate زاده بنفس الطريقه، هي اللي كانت فيها برشا ce qu'on appelle gymnastique، معناها حاجه qui est très directe de point A à point B، لازمك تدور لها من الجهات الكل pour arriver à la solution que finalement تنجم tu la passes en prod. شنو اصعب حاجه في تونس؟ هي ال prototype ياسر ساهل، وساعات la confiance تزيد على الاخر، خاطر في وقت صغير وصلنا peut-être معناتها la majorité de ces services هذوما تحطوا en marche, en place، ما فيهم حتى مشكله. La partie de passage de prototype en production وين تكتشف تونس بالمشاكل نتاعها، بالعراقه نتاعها بعد 3000 سنه حضاره تبدا تظهر في ال challenges اللي يجيو مع ال partie هذيك. Bien sûr احنا علاش نقولوا شبيها ما صارتش تو، علاش ما عملهاش شكون قبلنا؟ C'est justement à cause de ça. Donc تاخذها وتقبلها وتتعامل معاها، خاطر t'as pas le choix finalement. عندك حيط لازمك juste تتعلم تنقز ولا تدخل فيه حتى يطيح. معناها ما لازمكش هكا اللي تاخذ le choc pendant les 10 à 30 secondes، بعد طول تبدا تخمم باش نعمل معاها l'information الجديده هذيا pour résoudre le problème اللي يجيك كل يوم. Génial, c'est vraiment c'est حاجه تفرح، ما خاطر ça va faciliter la vie de beaucoup de gens, ça c'est sûr et certain. عندي une question par rapport qui dérange un peu, hein, c'est la question ديما que je pose ديما، c'est l'argent، الفلوس. معناتها pour faire ce projet vous aviez besoin de financement comme la plupart des projets. Est-ce que ça a été facile de trouver شكون يدزكم financièrement؟ يدز معانا. يدز معاكم. يدزنا كبيرة شوية. يدز معاكم. والله احنا l'avantage كان اللي ال partie الاولى بالكل نتاع financement عملناها قبل ما نروحوا. معناها en fait وقت اللي قررنا اللي باش نروحوا، entre-temps لقينا angel investor اللي عطانا معناها ال coup de pouce الاول. كيف عملنا معناها ronde ثانيه كيف قريبه ياسر ال ronde الاول بالوقت، qui était زاد ال retour نتاع le fait le réseau اللي هو مبني في امريكا. Mais en tout cas ال map، الخريطه نتاع l'investissement في 2018 في تونس والخريطه نتاع l'investissement في 2020 في تونس مش كيف كيف. وقتها le problème كان اكبر بياسر، وحنا سلكناه على خاطر. خاطر ال profil نتاعنا، خاطر الخدمه اللي خدمناها قبل ما نوصل نحلوا startup en RD، donc مش معناها جاي من عدم ولا كذا. Mais في نفس الوقت اذا كان جينا باش نحلوها في 2020، راهو ان avoir accès لل financement على الاقل بالنسبه لل seed level ولا اسهل بياسر توا من اللي كان وقتها، وال valeur ولا اسهل بياسر توا من اللي كان وقتها. وحنا توا مشينا، توا واصلين معنا في التحدي الثاني اللي هو كيفاش we sustain الحاجه هذه، ولا une fois لانسينا وقت احنا في l'étape تاع growth اللي ما فماش برشا des exemples، معناها فما برشا exemples نتاع successful seed rounds في تونس. Les exemples نتاع tout ce qui est series A وكل ما همش assez nombreux، donc هذا وقت ال challenge اللي كي باش نوصلوا لها نشوفوا ان شاء الله كيفاش باش يتحل. Mais شنو vos ressentis par rapport à la scène, l'écosystème تاع les startups في تونس؟ Est-ce que نعرفش نسمعوا برشا، عندك كلام يتعاود ويتقال ديما كل تونس c'est un hub technologique جديد dans la région. Est-ce que vous croyez à ça؟ Est-ce que vous le vivez au quotidien؟ انتوما اللي تتعاملوا، je suppose، avec beaucoup d'autres startups. عارف انا مانيش، شكرا، مانيش بالضبط متفقين، معناها disons مش نفس الشيء في الحكايه هذه. مثال برشا. لا. هذا متفقين. Mais genre اللي فما برشا des barrières à l'entrée اللي هما مازال، و les solutions اللي قاعدين نلقوا فيهم اليوم ك écosystème كلهم sont des solutions تاع ترقيع، ما همش des solutions اللي نجموا يحلوا الحاجه d'un point de معناها بطريقه fondamentale. ال volonté موجوده مثلا بالنسبه les fondateurs، لكن باش تنجم انت تدخل investissement étranger مازلت لازم تعمل مرمى كبير. قعدنا 5 شهور باش دخلنا seed investment الاول، بين اللحظه اللي ال virement était envoyé واللحظه اللي virement وصل كذا، اللي هما يقتلوا startup، معناها ما يعيشوهاش. وهذا موجود عند الناس الكل، je crois. فما معناها étude في الحكايه اللي راهو usually fundraising بالنسبه لي في تونس اللي بين takes like at least 6 months، اللي هو مش logique، خاطر تعرف وقت انت اذا كان عندك Delaware C corp معناها راك تنجم، c'est bon، لقيت l'investisseur، عملنا ال due diligence نتاعها، غدوه بعدها تبدا تخدم على روحك. Donc هذا d'une part. D'autre part, tout simplement ال marché صغير و régulé بطريقه مهوله اللي تخليك ما تنجمش تعمل حاجه اللي هي scalable في bouton واحده، sauf si قاعد تخدم على industrie اللي vraiment جديده على الاخر وين فما حاجه اخرى. اذا كانك you're a disruptor، معناها اذا كانك جاي باش تبدل ce qui est existant، donc معناها جهاد باش تعمل باش تنجم vraiment تخدم في ال régulation هذه. وبعد كي باش يجي معناها ça prend énormément de temps، de façon que كي تحب تجي تسكيلي لبلاصه اخرى، soit باش تمشي تسكيلي لبلاصه اللي عندها نفس ال niveau difficulté نتاع تونس، de façon que لازم تعاود تخدم نفس الحكايه، soit باش تلقى روحك déjà ما عادش عندك ال competitive advantage نتاع الضربه الاولى، على خاطر قعدت 6 شهور وانت تحارب في الاداره باش هي تنجم تعديك معناها بالطريقه هذه. Donc كي نحكي على حلول تاع ترقيع، نحكي par exemple كيما le Startup Act اللي هو مثلا اللي عاوننا معناها وكيما عاون les startups الاخرين الكل. في نفس الوقت d'un point de vue fondamental معناها Startup Act حل ترقيعي اللي راهو عندنا يا جماعه هذوما عندهم مشاكل، هات نحلوا لهم المشاكل الصغيره هذه نتاعهم، في بلاصه ما نرجعوا نعملوا مراجعه للعقليه نتاع المشرع التونسي وللعقليه نتاع الاداره التونسيه، ونشوفوا شنو هي المشاكل في العقليه هذه اللي تخلي à chaque fois عندنا une innovation ما تنجمش vraiment تخرج من تونس وما تنجمش تسكيلي من تونس. مع هذا الكل فما loi change اللي هي معناها حاجه indépendante، خاطر تنجم تكون بدلت الحاجات هذه الكل، mais في نفس الوقت تعيش في اقتصاد اللي هو معناها بال loi change تخلي معناها تخلي tout simplement ما تنجمش تسكيل بحاجه اللي هي basée في تونس. و déjà اللي اغلبيه les startups اللي هما بدو incorporated في تونس وبعد ذلك حبوا يسكيلوا لبرا، que ce soit من les investisseurs نتاعهم والا من tout simplement على خاطر تعبوا، الخطوه اللي بعدها هي اللي باش تمشي تحل في بلاصه اخرى وين donc les taxes تاعك في بلاصه اخرى، exactement. OK، في الاخر بكل l'équipe اللي encore tunisienne، ال base of operations تاعك في تونس، مازالت عندك هويه تونسيه، mais en réalité المجتمع التونسي ما استفاد كان من l'implémentation تاعك اللي في تونس، ما استفادش من le fait اللي you're actually scaling بنفس الطريقه، وقت اللي فما بلدان اللي tout simplement just by being business friendly قاعدين ياخذوا في الحكايات هذه الكل. Donc. المشكلة هي peut-être مش اللي راهو معناها تونس، معناها مش اللي راهي تونس ما فيهاش l'écosystème تاع des startups ولا حاجه. فما برشا عباد اللي عندهم une volonté اللي هي ما تلقاهاش في بلايص اخرى، على خاطر قاعدين وصلوا لل résultat هذايا malgré que الوحش اللي قدامهم هو حاجة كبيرة ياسر ياسر ياسر. donc هذايا c'est énorme، mais le problème fondamental اكثر بياسر اللي تونس ماهيش business friendly مهما كان ال business بتاعك، حتى اذا كانك مش في tech. تونس just not a very business friendly place. واللي راهو التحدي الكبير peut-être au moins مثلا من l'expérience اللي عندنا احنا في اننا ندزوا في les produits نتاعنا في ال banque centrale par exemple، التحدي الكبير هو اللي كيفاش ما نركزوش كان هذه حكاية startup وردوها هذه حكاية générale، و l'avantage، les avantages هذوما ولا التغييرات هذوما، في بلاصة ما نعدوا مثلا حاجة جديدة كيما Startup Act 2.0، لا، نمشوا نبدلوا المجلة التجارية نتاعنا معناها ونعملوا ال même lobbying غادي، ووقتها le changement اللي نعملوه يبدل l'écosystème هذا الكل. فما حاجة اخرى اللي هي القضاء، اللي معناها تقول ساعات تقول ايه شو مدخلني يعني معناها في tout ce qui قضاء وكل، لكن في الاخر بكل القضاء هو where you actually get the trust نتاع les investisseurs. اذا كانت اليوم ال investisseur باش يمشي يعمل يقول investment في تونس تخرج له l'affaire نتاع BFT، مش يحط فلوس في تونس، معناها c'est pas Vous avez été confronté à ça انتم جاو des investisseurs لكم ليه كي نشوف الوضع؟ بالنسبة لي les investisseurs يقول لك OK، نحب معناها genre je suis ouvert نعطيك فلوس وتبقى تعمل كل شيء في تونس وكل، اما juste l'entité اللي بنحط فيها فلوس برا، ولا حتى ال seed investor بتاعنا معناها اللي خاطر الاتفاقية اللي عملناها قبل ما تتحل l'entité في حد ذاتها، فهي اللي راهو jurisdiction. jurisdiction نتاع واحدة هي jurisdiction نتاع ماساتشوستس في امريكا. علاش؟ خاطر there is just no trust في ال justice tunisienne، اللي هو معقول، معناها هو اني تونسي ما عنديش ثقة في القضاء التونسي حتى في حكايتنا نتاع التوانسة بينات بعضنا. donc هذايا juste pour résumer، مش معناها اللي راهو ما فماش une activité، بالعكس، نرجع اللي راهو فما اكثر، فما حاجة كبيرة ياسر اللي كان جت معناها ال business friendliness هذه موجوده، راهي explosé ولا vraiment خلقنا ال hub technologique هذايا، mais قاعدين نعملوا في effort كبير ياسر rien que باش نوصلوا في نفس ال niveau نتاع البلايص الاخرى اللي ماهيش قاعدة فيها l'effort هذه، ما فيهاش عباد قاعدة تجاهد بالطريقة هذه باش نوصلوا لل même résultat. donc voilà. حاجة جديدة انيس؟ قال mais on n'est pas d'accord، mais ça va grosso modo. d'accord طلعت finalement. juste هو اذا نقول علاش انا روحت لتونس باش نحل الحكاية هذه، خاطر finalement تقول واحد من بلاد اخرى il veut s'installer en Afrique مثلا، يقول لك نبدا من تونس ونمشي لبقية القاره. concrètement معناتها franchement c'est pas le cas، معناها بعيد ياسر على الواقع c'est. et donc كي تقول لي راهو لازم un investissement émotionnel نتاع راني نحب تونس برشا ونحب ننجح في تونس ونحب ننفع الشعب التونسي خاطر قريب لي وخاطر معناها نحب نشوف le résultat غادي، c'est que déjà دخلت dans l'émotion وبعدت على ال business. هو حاجة باهيه على خاطر مشاكلك مش باش يحلهم لك حتى حد، surtout وقت الدينار non convertible ومعناتها ما يجيكش الشركات الكبيرة الكل باش تقعد برا، donc تقول على الاقل مشاكلي نحلهم وحدي. و peut-être le fait que c'est une barrière للكبار، عندي plus de terrain باش نتستي فيه ونخرج بحاجة معناتها qui est compétitive. هذا اذا كان les éléments اللي حكى عليهم نبراس كل الاخرين يكونوا متوفرين. اذا تلقى روحك انت من الجهات الكل لازمك تختار يا تركز على ال marché التونسي والا تركز على ال marché l'étranger، وقتها بديت تصعب عليك l'équation. مش معناتها c'est impossible، mais معناتها لازمك beaucoup plus de considérations que un entrepreneur يعمل نفس الحاجة في بلاد لاصقتك، مش لازم بلاد بعيدة برشا عليك. donc هنا وين اذا نحبوا نركزوا d'une manière معناها structurée كيفاش نقصوا les barrières هذوما ونخليو y a moins d'émotion dans la décision de s'installer في تونس واكثر concrètement. هذاك هو اللي يصلح به. مثلا l'exemple très très معناتها simple هو la difficulté باش تسافر للبلدان في افريقيا، ما عندكش une banque qui est installée partout. ما عندكش une compagnie aérienne اللي هي installée partout. ما عندكش la possibilité de faire معناتها les process de business العاديين نتاع تمشي غادي tu t'installes عندك un compte bancaire ولا une entité qui تتحل غادي وتعمل les procédures نتاع l'installation في البلاد هذيك. Déjà غادي بعيد معناها على اللي لازم يكون موجود. كي تشوف مثلا au Maroc هذوما حاجات موجودين يخليو un Marocain, une entreprise marocaine نجم تعمل beaucoup plus de facilité. ما نعرفش علاش خذيت l'exemple خاطر ديما رابطينهم مع بعضهم تونس وال Maroc, mais finalement كي تشوف معناتها نيجيريا والا كينيا والا l'Afrique du Sud تلقى déjà beaucoup plus de structures de support لل entrepreneur. حتى غانا رواندا برشا برشا دول وين تلقى l'exemple موجود. و finalement معناتها حتى en termes de visa كان تونس تحل فيزا على البلدان هذوما هما بيحلوا instantanément. معناتها المشكله ممكن منا احنا اي مشكله جايه من عندنا ما نعرفش complexe de supériorité والا نسخايلوا اللي احنا بوابه العالم من الجهه الاخرى لل Europe اكثر من حسيب en tout cas اي هو ذاك هو juste نلطف فيها واصل لها كنت نبني لها mais انت لهنا حتى en termes de مثلا de talents, le nombre de Tunisiens اللي قاعدين خارجين من تونس كبير ياسر و le nombre de diaspora اللي يحب يروح اما les problèmes هذوما كل يحب يخليوه ما عينوش ولا فاد ولا يوخر فيها كبير ياسر. Donc من الثوره للتوا خرجوا اكثر من 100,000 diplômés معناها من تونس في école d'ingénieurs, surtout معناتها les informaticiens. هو قاعد في بلاصتو يجيو 10 des offres من البرا اللي هما معناتها rien à voir avec ce que peut offrir une entreprise tunisienne. Donc déjà شنو اللي تخليه يتعلم ويقدم وي investit ويشوف ال résultat ويحط في قلبه ويشوف l'impact de son travail خاطر ما ينجمش يلقى la même expérience ailleurs. Donc هذاك c'est un point très important. من الجهه الاخرى لازمك تحضر لها كبلاد تعطي une possibilité aux migrants d'avoir معناتها un job ولا d'intégrer des sociétés بطريقه سهله مش تقعد عامين وانت تحارب باش تحل un compte bancaire en tant qu'étudiant معناها étranger. Surtout on peut commencer avec les subsahariens اللي هما déjà موجودين و déjà عندهم un rapport avec la Tunisie ويحبوا يربطوه بال pays natal نتاعهم. Donc فما كل شيء موجود. ومن الجهه الاخرى خمم في الدياسبورا وقول لهم ما تجيش وقت تحب ترترت وتحب تعمل des vacances اجا وعارك معنا العركات هذوما ورانا معاك avec les supports اللي نجموا نوفروهم. Finalement la thèse الكبيره بالكل ما تعاونيش خليني سيبني نسرح وحدي ونخدم وحدي ما تعاونيش. هذا هو معناتها finalement ما قلتلكش اعطيني حاجات قلت لك ما تعطلنيش خليني نشوف شنو نجم نعمل وكهو. الباقي نتخيل اذا الباب هذا يتحل و on est ouvert aux suggestions معناها الناس كل عندها ما تحكي وعندها ما تحب توري واحنا بيدنا on essaie d'être disponible حتى لاصحابنا اللي برا اللي يقول لك قاعد نتبع فيكم باش نعرف روحي est-ce que انا نحطها في مخي باش نروح ولا هذه كيفاش عملتها هذه est-ce qu'elle est difficile ou pas. Donc لهنا les exemples الموجودين واحنا راهو معناها بدينا من اللي موجود عندنا برشا حاجات عملناهم حسب اللي عرفناه برشا حاجات عاونونا فيهم اللي قبلنا وهذاك هو كيفاش l'écosystème يتبنى. Le point positif, c'est qu'il y a énormément de gens qui sont disponibles pour aider. فما une solidarité موجوده كبيره. انا معناتها مشيت ل 20 بلاد في افريقيا ريتها كان في تونس بالطريقه هذه تاع واحد يبطل خدمته يقعد معاك باش يحل لك مشكلتك معناها شابو يعرف رواحهم d'ailleurs تعبهم برشا قلقهم ديما برشا منهم معناها يا جاو يا باش يجيو لل émission هذه. Et donc هنا وين نجموا نستغلوا le point positif هذايا mais on doit être معناها très direct وقت نحكيو على المشاكل نتاعنا باش نجموا نحلوهم. Tout simplement. Juste une dernière question قبل نكملوا كان عندكم des conseils باش تعطيهم اليوم لواحد يحب يحل startup في تونس شنو هما ces conseils؟ Bon ما عرفتش politiquement correct مش لازم يكون. Je crois اللي باش تخدم في تونس اذا كانك تحب اذا كانك تحاول على ال scalabilité حاول تمشي في بلاصه وين فما minimum تاع régulation معناها le fait اللي فما des institutions اللي هما les régulateurs. مشكله، وين ال régulateur هذا يكون كبير واقوى، وين هذيك مشكله. واللي هي قاعده منها عامه، مش في تونس برك، mais في تونس spécialement اللي معناها فوق ال complexité هذيك عندك ال complexité نتاع ال bureaucratie نتاع ال régulateur. Donc اذا كانك تخمم، خمم اللي راهو معناها خمم اكثر بياسر على innovation في secteur جديد que disruption نتاع حاجه. وهذا نحكي d'un point de vue business. تقول اذا كانك انت عندك كيما عندنا personal vendetta، هذا المشكل اللي نصلحها وقتها جابوبا وانا معاك. ما اذا كانك juste تخمم اللي وين فما retour d'investissement sur investissement تاعي، انا نخمم في الحاجه هي، خمم في voilà، juste ابعد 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 عن الاداره وطيب عليها من بعيد. Donc هذا ال point الاول. هو الحاجه الاخرى اللي bon ديما معناها pour être très honnête وكل اللي راهو incorporation معناها ماكش معناها تنجم تكون tunisien، وهي الحاجه اللي peut-être غلطه اللي غلطناها احنا في 2018 اللي كسحنا راسنا ياسر ولا لا. معناها on est tunisien، لازم vraiment la personne morale كل شيء c'est une institution tunisienne وكل شيء لازم يمشي على هذاك. C'est beau, c'est pas nécessairement وين واقع ال marché توا، malgré les efforts المحطوطين، malgré startup، malgré كل شيء. Donc peut-être معناها من الاول think about الحاجات هذيا، est-ce que c'est la meilleure décision ولا نكون incorporated في تونس ولا يكون شيء معناها نجم حتى تكون عندك une entité tunisienne mais فما une entité اخرى. حسب just think of this as a question، ما تخممش فيها كحاجه اللي هي évidente اللي هذه c'est la bonne réponse. باهي، اذا كانك باش تمشي في حاجه اللي هي régulée، قررت اللي راهو عندك حاجه دي، وقتها معناها ما تخمم، معناها ما تنفستيش برشا peut-être في انك تبني ال solution de A jusqu'à Z قبل ما you معناها clear out برشا حاجات. احنا بنينا مثلا solution معينه وعارفين اللي راهو c'est légal وكل، وعلى اساس و c'est bon عديناها ال banque centrale وبعد كده باش نعمل passage امورنا مريقل. ال processus كنا نتوقعوه يشد جمعتين 4 جمعات، شد 9 شهور نتاع les allers-retours bureaucratiques، وجبنا ربي الكوفيد اللي سرحنا في حاجات معينه. OK، لل credit نتاع ال banque centrale اللي فما حاجه جديده اللي اسمها ال regulatory sandbox، اللي احنا معناها طلبنا بها برشا، اللي كانت موجوده في 2018 كانت سهلنا احنا حياتنا برشا. يعني تو نعرف في général اذا كان في institution، j'imagine وزاره X، وزاره Y ما عندهاش regulatory sandbox باش تعمل معاك معنا في الموضوع هذا. Donc كنا معناها théoriquement بالنسبه لنا احنا نجموا اللي ال investissement اللي نحطوه في ال building يكون معناها مش نبنوا وبعد ذلك نمشوا ناخذ، لا، ما كنا نحاول ناخذ l'autorisation بل نعطوا juste ال minimum nécessaire pour prouver الحاجه هذه نتاع l'autorisation، نحطوا les ressources نتاعنا بعد l'autorisation هذه وكذا. Donc ساعات تخمم ان انت تربح في الوقت على خاطر you're so driven and you actually معناها wanna work غادي، mais في نفس الوقت هذاك نتاع ال investissement c'est pas nécessairement le bon moment، يعني على خاطر malgré que rationally في عالم logique c'est la bonne décision exactement، معناها كان جيت في بلاصه وين فما كل، mais malheureusement اذا كانك تتعامل مع فما برشا uncertainty في حاجات وين censé يكونوا certains، ولازمك تحاول تمينيميزي ال uncertainty هذه au maximum قبل ما تحط معناها حاجات اخرى en marche. يعني هذا شنو. Peut-être الحاجه الوحيده اللي نزيدها على ذاك هو il faut s'entourer de personnes اللي ما يتفاهموش معاك. هذه الحاجه الاولى، واللي تحب تقعد معاهم على امتداد نتاع فتره طويله ويعاونوك باش تخرج من les moments difficiles. علاش؟ على خاطر مثلا معناتها ديما نحكيو اللي انا ونبراس on n'est pas forcément معناتها toujours d'accord. بالعكس، نهار اللي نحس اللي احنا ياسر متفاهمين بعضنا نقولوا stop، راهو خاطر كان واحد منا يغلط والاخر ديما يجي يقول OK on est d'accord، c'est que ماشيين في ثنيه directement للحيط وما يوقفك حد. D'ailleurs معناتها on peut le généraliser في l'équipe الكل، وين تلقى echo chamber نتاع الناس الكل عندهم نفس l'avis، وقف لحظه وشوف وين المشكله وكيفاش تنجم، خاطر sûrement فما d'autres idées وما هماش قاعدين يخرجوا في الوقت المناسب. Donc ديما لازمك تشجع العركه هذيك نتاع لا نعملوا هكا ما نعملوش هكا. ونعاودوا من الصفر و l'idée d'expérimenter، مش انك تعمل حاجه واحده تقررها وحدك في بيت مسكره وتخرج تعملها. Faut expérimenter, faut avoir des hypothèses قدر الامكان d'une manière scientifique, mais حتى بالساعات معناها تجربها rapidement وتشوف ايش تعطي وتاخذ des décisions à la startup معناها وتحاول tu passes rapidement. C'est déjà bien d'avoir الحاجات هذيك. الحاجه الثانيه اللي هي le support. راهو la vie d'entrepreneur bizarre شويه. علاش bizarre؟ معناها c'est un style de vie très spécial. اللي وفي تونس اصعب qu'ailleurs a priori، حسب ما سمعت من كلامكم، c'est plus compliqué que في بلايص اخرين, non؟ Plus compliqué et pas nécessairement أصعب. معناها la complexité, c'est pas une difficulté, exactement. Déjà فما un aspect كامل نتاع probabilité، نتاع تعمل في حاجه وما تعرفش وين باش تصب، ما تعرفش وين باش توصل، وتغمض عينيك وتشوف تلوحك ال dart. اي، donc flèche. في ال flèche تلوحها تشوفها وين تطيح وتتعامل مع الواقع. Donc هنا معناها ديما مش حاجه جديده نحكيو على l'équipe, il faut avoir une équipe solide, mais surtout au niveau de كي تخدم على حاجه avec beaucoup de difficultés معناتها de délai ولا d'infrastructure ولا de vis-à-vis et de changement تاع تبني وتعاود، تبني وتعاود. هنا c'est très important d'avoir معناها l'interaction واللحمه نتاع une équipe اللي وقت اللي واحد بركه يتعب ولا يوفي le souffle، الاخرين ما يكملوش، يهبطوا معاه، يهزوه ويكملوا القدم. انا نشوف c'est pas un choix هذايا بالنسبه les entreprises اللي يلوجوا على les problèmes الكبار واللي هما finalement شطرهم يخدموا في خدمه الحكومه اللي يعاونوا فيهم باش يوصلوا لل résultat، وشطر الاخر يخدموا في معناتها les problèmes d'infrastructure majeurs اللي لازمهم شكون هكاك يعارك عليهم. L'exemple اللي ديما يتعطاه مو ابراهيم اللي دخل les téléphones في en Afrique، قداش ضحكوا عليه من العبد، قالوا له التليفون شوف قداش غالي وكيفاش un Africain peut معناتها investir autant d'argent باش يشري تليفون ولا باش يستعمل. Donc باش تشوف قداش من بلاصه des investisseurs الكبار يضحكوا عليه، وهو باش رجع ولوج على ال value proposition وبنى un business ولقى ال résultat، ومن بعد معناها l'interview الاخراني نتاعو في ال yacht نتاعو في موناكو يحكي معاهم. هذاك كالعاده كي تشوف ال highlights تقول اه c'est sympa هذا الكل، وراها برشا des décisions صعاب تاع كل يوم et certainement معناتها une équipe de support اللي هي كبيره غادي qui fait la différence. Peut-être اخر حاجه، خاطر كي حكينا مع العباد، هو معناها ال labor market كيما حكى ناس بكري صعيب على خاطر معناها فما عباد تخرج برا وكل معناها you're in competition مرة أخرى، مش كان مع marché تونسي في l'emploi, mais surtout في ال software engineering أنت معناها you're in competition with a global market. Donc c'est très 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 important اللي تعمل le bon choix في ال employees اللي في الشركة اللي احنا معناها. علاش؟ على خاطر لازمك عباد تنجم توثق فيهم. احنا we got really lucky في الحكايه هذيك، اللي راهو معناها العباد اللي دخلت معانا معناها امنت معانا في المشروع، وهذاك علاش دخلت معانا من الاول، وكانوا عباد اللي معناها عيوني مغمضه نجم نثق فيهم، اللي هو حاجه اللي سهلت لنا حياتنا برشا معناها، واللي هو زاد فرد وقت يخلي فما un plaisir، على خاطر OK, malgré اللي عندك co-founder وكل، راهو في الاخر بكل it gets very lonely في لحظات معينه، واللي راهو صحيح لازم يكون عندك مثلا اصحاب من برا من الخدمه وكل، mais aussi بالنسبه لي يعني على الاقل le fait اللي راهو ال majorité نتاع ال employees برك ماهمش employees mais هما اصحابك وهما their partners وكل حاجه اللي تبدل ال qualité de vie بتاعك، تخليك épanoui اكثر بياسر، تخليك زاد في حاجات اخرى stressé اكثر بياسر، على خاطر معناها هي deeply care على العباد هذيا، donc les conséquences يولوا عندهم حاجه تكبر برشا. Mais overall معناها تخليك ديما كي تخمم تقول به مازلنا في وسط ال journey، مازلنا ما نعرفوش est-ce que فما le retour sur investissement positif ولا لا. Mais ال investment اللي حطيناهم نتاع عرفت شكل ال trope نتاع. نتاع القصص نتاع والله العبره الاخرانيه هي الاصدقاء اللي عملتهم في الثنية. Non, فيها partie صحيحه اللي معنا في الاخر بكل اللي فما un investissement émotionnel اللي تعمل في بناء العلاقات مع العباد, including your employees, and if your employees become عباد تحبهم, ال qualité de vie نتاعك as a founder تطلع برشا على خاطر you just معناها you no longer think of it as a hassle. ماهيش مشكلة اللي راك تخدم معاهم ولا تمانجيهم وكذا, mais plutôt c'est un plaisir وحاجة اللي كي تمشي الخدمة تقول باش نشوف العباد هذيا تكون فرحان، ما تقولش والله انا باش نشوف العباد هذيا. في الاخر بكل ما تقول معناها لازمك تكون فرحان ولا تحمد ربي نوعا ما اللي العباد هذه font partie من حياتك. Très bien. Merci beaucoup d'avoir été avec nous. إن شاء الله, à très très bientôt. سلامة. Merci. Bye bye.